اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن الكارب، اتكلمنا عن انواعه، اتكلمنا عن ايه اللي بيحصل لما بيدخل الكارب جسمك وعلى الفوائد بتاعته وايه اللي بيحصل لو قللته زيادة عن اللزوم. تعالى بقى اكلمك النهاردة عن الانسولين وايه هو هرمون الانسولين وايه علاقته بالكارب اللي بيدخل جسمك. خليك عارف ان انت لما بتاكل الوجبة بتاعتك عموما بيتم افراز الانسولين عن طريق البنكرياس. ده مش مقتصر على الكارب بس، مقتصر على الكارب وبروتين وفات. في كل الاحوال الانسولين بيتفرز، بس في اختلاف واحد بس هنا، ان الكارب بيساعد على افراز الانسولين بشكل اسرع من البروتين والفات. والانسولين كمان ليه مهمة تاني غير تنظيم مستويات السكر في الدم، ومهمته التانية بتتلخص في ان هو بيقوم بنقل المغذيات اللي انت بتاخدها من الوجبات بتاعتك للخلايا الموجودة في جسمك عشان يستخدمها. وبعد العملية دي بيبدأ الانسولين يرجع لمستوياته الطبيعية تاني، وبيبدأ البنكرياس ان هو يستنى لحد ما تدخل الوجبة اللي بعديها عشان يبدأ يفرز انسولين تاني عشان يقوم بالمهمات دي. طب ليه بقى رابطين دايما الانسولين بالكارب؟ الانسولين مربوط بالكارب دايما لان الكارب بيساعد في افراز هرمون الانسولين بشكل اسرع من البروتين والفات والمغذيات التانية اللي بتدخل جسمك. تعال اقول لك بقى الفرق بين الكارب البسيط والكارب المعقد وتأثيرهم على هرمون الانسولين. الكارب البسيط اول ما بيدخل جسمك بيمتص بسرعه، وزي ما قلت لك هرمون الانسولين بيبدا يتفرز، فلما بيتفرز بيكون جسمك امتص الاكل الموجود بسرعه، فبالتالي مستويات الانسولين بتبدا تنزل بشكل سريع وترجع لمستوياتها الطبيعيه تاني. لان زي ما قلت لك بعد ما الانسولين بيقوم بمهمته ان هو ينقل المغذيات اللي دخلت جسمك للخلايا بيبدا يرجع لمستوياته تاني تدريجيا. فلما بيقوم جسمك بامتصاص الكارب البسيط بشكل سريع، بالتالي الانسولين ما بيكونش له مهمه هنا، بيكون خلص مهمته فبيرجع لمستويات الطبيعيه تاني، ما بيقلش بشكل تدريجي زي ما هنعرف في الكارب المعقد. وارتفاع مستويات الانسولين ونزولها بسرعه زي ما قلت لك في فيديوهات قبل كده، وايه المشاكل اللي بتحصل لما الانسولين بيرفع لمستويات عاليه وبيبدا ينزل تاني بسرعه. تعال بقى نتكلم عن النوع التاني من الكارب، وهو الكارب المعقد وايه علاقته بافراز هرمون الانسولين. الكارب المعقد لما بيدخل جسمك بياخد وقت اطول في الامتصاص، فبالتالي الانسولين لما بيتفرز بيبتدي يرجع لمستوياته بس بشكل تدريجي، ما بينزلش بشكل سريع زي ما بيحصل في الكارب البسيط. وده اللي بيخلي ان هو ما بيكونش ليه اثار جانبيه زي الكارب البسيط، واللي دايما بيكون سبب ان الدكاتره بتنصح بيه مرضى السكر، وبيمنع عنهم اي سكريات مصنعه واي حاجه من السكريات البسيطه. وكمان بينصحهم ان هم بياخدوا السكريات بتاعتهم غير من الشوفان والرز والمكرونه، ان هم لما ياخدوا كارب بسيط ممكن ياخدوه من تفاحه او موزه او اي نوع من الفاكهه بس بشكل قليل، ما يكتروش منها لانها زي ما قلت لك سكريات بسيطه. طب هل الانسولين ليه دور في تخزين الدهون ولا لا؟ والاجابه هنا ان مفيش هرمون معين مسؤول عن تخزين الدهون في جسمك، بس المسؤول عن عمليه تخزين الدهون دي هي سعراتك الحراريه، وهل انت بتاخد احتياجك اليومي بشكل كافي ولا لا، ومقلل سعراتك الحراريه ولا مزودها زياده عن اللزوم. وده بيكون المتحكم الوحيد في ان جسمك يخزن دهون او يفقد دهون. تعالى بقى اقول لك ايه هي فوائد الانسولين. خليني اقول لك ان الانسولين ما بيأثرش بشكل مباشر على تخليق البروتين في العضلات زي الاحماض الامينيه، بس ليه خصائص تانية بيساعد جسمك على تهيئه بيئه احسن لتخليق البروتين. لان لما مستويات الانسولين بتبدا تعلى بيبدا يقل معدلات تكسير البروتين في العضلات، وده اللي بيساعد على تهيئه بيئه احسن لتخليق البروتين، واللي بيساعد جسمك ان هو يكبر بشكل احسن واسرع. كده يا شباب يكون الفيديو بتاعنا خلص، ونكون اتكلمنا مع بعض بشكل سريع عن هرمون الانسولين وايه طبيعه عمله وبيتم افرازه ازاي، وهل له علاقه بتخزين الدهون في جسمك ولا لا. متنساش تعمل لايك وفولو حركه الاكسبلور عشان الفيديو ده يوصل لاكبر عدد من الناس. استنى الفيديوهات الجايه اتكلم عن الفات